الحكومة أنها تفتح الأبواب ومستعدة للحوار حالا وبدون إبطاء حول مختلف القضايا التي تثير تخوفات نساء ورجال التعليم، وهي حريصة على أن يبقى هذا الحوار مفتوحا مع مختلف الهيئات والنقابات التي تمثل رجال ونساء التعليم. تفاصيل هذا الموضوع مع حافظ الهواري، العربي النهيري وعادل المعروفي. قطاع التعليم العمومي بين شد وجذب، احتجاجات وإضرابات تلقي بظلالها على الوضع التعليمي، ومطالب النقابات التعليمية بعنوان رفض النظام الأساسي الذي قررت الوزارة الوصية اعتماده لتجويد المنظومة. النقابات تتحدث أيضا عن تجاوز المنهجية التشاركية والانفراد بإخراج هذا النظام الأساسي، نظام ترى أنه لا يستجيب لتطلعات وانتظارات النساء ورجال التعليم ولا يجيب عن المشاكل الفئوية المتراكمة. الحكومة من جانبها جددت استعدادها لمواصلة الحوار بشأن الإشكاليات المطروحة في قطاع التعليم. خص الحكومة دغيا تدخل، خص الحكومة دغيا تحاول ما أمكن تراجع النظام الأساسي اللي صدر. الحكومة خصها الآن تعاود ما أمكن تصنت للشارع، تصنت القضايا النساء ورجال التعليم. لابد من ارتقاء بالمستوى المادي والاجتماعي ديال النساء ورجال التعليم، لابد من تحسين الدخل ديال الرجل التعليم، لابد من مراجعة الزمن المدرسي، لابد من تحديد المهام اللي تكون مهام يعني عادية جدا اللي كيقوم بها عادة رجل التعليم. كثيرة هي المطالب، ولا بد كذلك ما نساوش باش يكون هذا النظام الأساسي موحد ديال جميع نساء ورجال التعليم. المطلوب الآن وهو مواصلة الحوار اللي بديناه مع رئيس الحكومة يوم 30 أكتوبر ومع وزير التشغيل يوم 3 نوفمبر، ودعوتنا لمواصلة الحوار. والمطلوب كذلك وهو الأهم اتخاذ مبادرة شجاعة من طرف رئاسة الحكومة للاستجابة للمطالب المشروعة المادية والمعنوية لنساء ورجال التعليم، وعلى رأسها إعادة نظر في بعض مواد النظام الأساسي وإعادة نظر في تعويضات كافة هيئات التدريس وكافة نساء ورجال التعليم. من جانبها أسر التلاميذ تشكو من هدر الزمن المدرسي لأبنائها وتعبر عن تخوفها من ضياع الموسم الدراسي. تعلمون الآن أن الإضرابات أصبحت مفتوحة، وهذه الإضرابات اللي هي دابا تجاوزت الشهر ونصف، وتلاميذ المدارس العمومية لا زالوا خارج الأقسام الدراسية، وهناك هدر كبير من زمان التعلم اللي من الصعب الاستدراك ديالو دابا الآن إلا ما كانش الوسيلة أو الاستراتيجية ديال الاستدراك هذا زمان التعلم. إذا الرسالة ديالنا كنوجهوها في هذا الباب إلى حكومة صاحب الجلالة باش هي توجد الحل في القريب العاجل وتنكب على حل هذا تام تعيشه المدرسة العمومية حتى إشعار آخر. التقرير كان لحافظ الهواري ومحمد رضا العبيدي، ولمناقشة هذا الملف يحضر معنا ضيفا في بلاطو الأخبار مساء السيد محمد المهدي بن سعيد وزير الثقافة والشباب والتواصل. مساء الخير سيد الوزير. إذا النظام الأساسي لموظفي قطاع التربية والتعليم قوبل بمجموعة من التحفظات ومجموعة من الإضرابات كذلك التي خاضتها النقابات التعليمية. إلى أي حد اليوم الحكومة منفتحة على الحوار لتجاوز نقاط الخلاف؟ الحكومة في أي إصلاح كتقدموا القطاعات الماليه الا وكدير الموارد البشريه، يعني الانسان المواطن المغربي في صلب هذا التغيير. قطاع الصحافه اليوم كيعرف يعني تغيير فاش كنتكلم على قطاع التواصل، ودرنا في صلب هذا التغيير الصحفي، لانه خصنا نعتبروا بان الصحفي هو الاساس ديال المقاوله الصحفية والاساس ديال هذا الاصلاح. نفس الشيء بالنسبه للتعليم. بالطبع الاستاذ هو يعني الجزء المهم في هذا التغييرات اللي بغات تقوم بها الحكومه. بالطبع والهدف الاساسي هو نطلعوا من المستوى ديال المدرسه العموميه لصالح التلاميذ وصالح الاطفال المغاربه. ما نساوش بان الحكومه هي جزء من هذا الوطن، وبان هاد الاساتذه هما جزء من عائلاتنا كلنا. كل واحد الا سولتي اعضاء الحكومه غنلقاه اما هو كان استاذ او عضو عضو من عائلته هو يعني استاذ.
التعديل غادي يشمل بعض البنود الاخرى. هذا ليس بقرآن منزل، هذا رؤيه جات بها الحكومه واللي كتجاوب مع مجموعه ديال النقاط اللي كانت كتنادي بها النقابات انذاك. نعم. يبدو انه هذا الشيء ما كافيش، ماشي مشكل، يمكن نرجعوا للطاوله النقاش. هذا الشيء اللي كتقول الحكومه، لان الهم المشترك ما بين اعضاء الحكومه كلهم وبين الاغلبيه، واعتقد ما بين جميع المكونات السياسيه والنقابيه وما بين الاساتذه، هو الطفل. اليوم عندنا واحد الهم مشترك، هو اننا ذكرتوها في البرنامج ديالكم، شهر اونس والاطفال ما مشاوش للمدرسه، وهذا كيولي كيشكل خطر على مستقبل هاد الاطفال وعلى مستقبل هذا الوطن. والهم ديالنا اليوم لهذا ننادي مره اخرى، واكدها السيد رئيس الحكومه بان الحوار مفتوح. كاينه هناك لجنه اللي كترأسها السيد رئيس الحكومه اللي غتفتح الحوار وهذا الحوار براسو الفكره هو انه يكون الفتح اولا على جميع النقابات، لانهم هيئات دستوريه كتمثل الاساتذه، ولا خاصنا يعني نفتحوا على المجتمع المدني واراء اخرى، فبالطبع الحكومه كتبقى منفتحه، لان هذا الشيء ماشي اول مره درناه، دائما كنديروا في اطار دائما يعني نلقاو واحد الحل اللي غينفع المجتمع ولا غينفعنا كلنا في الاخر. طيب، تكلمتي على شهر ونص تقريبا ديال الاضرابات في المدرسه العموميه، لتجاوز تداعيات هذه الاضرابات يعني على مستوى زمن الهدر المدرسي، وايضا على مستوى تفادي سنه بيضاء. نعم. شنو هي المقاربه اللي عدت الحكومه تجاوز هذا الوضع؟ اول حاجه هو العوده للحوار، لان فاش كنقولوا العوده للحوار هي العوده كذلك للاساتذه للمدرسه. يعني تولي واحد الثقه، ماشي في الثقه، ما نتكلموش من اللي بدوا على الثقه في المشروع اللي غيتم الاتفاق عليه، على الاقل الاتفاق او الثقه ما بين نجلسوا في واحد الطابله ويكون واحد الحوار محترم ما بين جميع المكونات اللي كيهمها هذا النقاش. ثانيا فاش كنربحوا هذه الثقه كيوليو الحلول ممكنه. الوزاره في هذا، الحكومه في هذا، والوزاره المعنيه في هذا النقاش اللي درتو في هذا يعني البرنامج، المشروع الجديد اللي جات به، جابت 9 مليار ديال الدرهم باش تغير مجموعه ديال الاشياء اللي كتهم المدرسه العموميه. واش خصنا نزيدوا على 9 مليار ولا هادشي ما كافيش، ولا خصو يهم كذلك يعني المجال المادي اللي كيهم الاساتذه؟ ممكن. انا غير كنقول مره اخرى ان المسؤوليه السياسيه على الحكومه، نعم، وحتى والحوار مسؤوليه للحكومه. المغرب كمجتمع عرف تحولات، عرف متغيرات جديدة.